السلام عليكم، معكم اخوكم احمد من قناة سعودية الترا. اليوم جايب لكم طريقة رفع صوت الايفون فوق الحد المسموح. قبل لا نبدأ المقطع حبايب قلبي، لا تنسون تشتركون في القناة وتعطونا لايك المقطع وتفعلون جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. شرحنا اليوم ما راح يحتاج برامج، واول خطوة راح نسويها راح ندخل على الاعدادات، بعدها راح ننزل تحت وفي خيار اسمه الموسيقى راح ندخل عليه، بعدها ننزل تحت في خيار اسمه موازن الصوت نضغط عليه، بعدها راح تطلع لنا مجموعة خيارات او مجموعة قوائم، نختار اخر الليل. اذا فعلنا الخيار هذا مباشرة الايفون راح يرتفع صوته وراح اعطيكم مقارنة. السلام عليكم، معكم اخوكم احمد من قناة السعودية الترا. اليوم جايب لكم طريقة توصيل عدة بلاي ستيشن 4